والله الرحلة صدق اذني رايحة حمر منها، علشان حلقي وجعان ركبت في الطيارة مع الهواء البقاعة الضباب حق البرد، أحس اذني فيها من 60 هواء ما عاد أسمع، راسي لين ميلت يمين دوب أرجع انتفخ الهواء من اذني. هذا علشان ركبت في الطيارة وأنا عندي باقي من الالتهاب شيء ما راح يعني، لكن عاد الله يستر. العقل ممنوع والعلاقة يصير مسدرة والهواء هذا ما هو بزايد خير. مرحلة الله أقول تحمل. بنادم عاد ترى وزعتها من الحين، دخل في اذني هوا شوي قمت أخاخي. الظاهر انه من 62 ما هو بعد تقول كفرت وايد. من هذه من رايحة في يدها هذه شو. ما شاء الله تبارك الرحمن. القصيم مرحوم يا جماعة الخير، طلعنا من الإعلان وفي المجلس الطيب هذا ما شاء الله تبارك الرحمن، وشبت نار وعلوم رجال، والله يديمها علينا وعليكم من نعمة يا حي يا قيوم. عساتي يا بريدة تسيلين، عساتي يا بريدة تسيلين، عساتي يا بريدة تسيلين، والعيش بينبت في شغايات، والعيش بينبت في شغايات، عساتي يا بريدة تسيلين، عساتي يا بريدة تسيلين، والعيش بينبت في شغايات، والعيش بينبت في شغايات، وحمامي اللي بالبساتين، حمامي اللي بالبساتين، الحمامي اللي بالبساتين، حماتي يا بريدة تسيلين، عساتي يا بريدة تسيلين، والعيش بينبت في شغايات، والعيش بينبت في شغايات، والعيش بينبت في شغايات، والعيش بينبت في شغايات. عاش مروس، عاشوا الحاضرين.